سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. تفاصيل رائعة اليوم في الرسم، وخاصة في رسم الأشجار الكبيرة. في الحقيقة الأشجار القديمة دي وبالتواءاتها وتعرجاتها العشوائية، حتى الفروع الصغيرة بتاعتها نفس الأم بتطلع ملتوية التواءات غريبة الشكل فعلا ملفتة. هنشوف ازاي بننشئ هذه الملامح ونعيش أجواء المنظر بتاعنا النهاردة، وإن شاء الله بإذن الله نستمتع مع بعض، وإن شاء الله بإذن الله نستفيد مع بعض معلومات مهمة وقيمة. طبعا معلومات احنا خدناها قبل كده، ولكن ما تكرر تقرر، ونلقي الضوء على المعلومات اللي احنا خدناها قبل كده، وازاي بنطبق العلم اللي احنا خدناه على أرض الواقع. بدأنا في حشو الألوان بعد الخطوط. شوف ولاحظ وركز معايا. بدأنا باللون الموف الفاتح الرصاصي العاطل الموف، ونحط عليه بلون أبيض من فوق اهو، ونبدأ ندمج اللونين في بعض في الأفق من بين متخللات الأشجار، عشان يديك التدريجة اللي احنا شايفينها دي. فاتح نازل على الغامق، وغامق طلع على الفاتح، ومن فوق السماء من فوق خالص هندي نفس اللون الغامق ده وننزل على على الفاتح ده، علشان تفضل السماء منيرة ومستضيئة من الأفق من الوسط. فده بيديك بعد أكتر، وبيديك الدائرية بتاعت السماء أهو باللون اللي احنا بدأنا بيه زي ما قلنا، ولكن بنحافظ على اللون الفاتح اللي هو في الأفق اللي في الوسط. ندي في الجزئية دي فاتح برضو في الوسط شوية، علشان يفضل الفاتح موجود في الوسط اهو. غامق وغامق وفاتح في الوسط، ونبدأ ندمجهم بالراحة بالفرشة واحدة واحدة كده، بعد ما دمجناهم بضربات رأسية تحت لفوق ومن فوق لتحت ومن تحت خالص. شوف اللون اللي أنا هحطه ده، الأشجار بقى من تحت، الأشجار البعيدة بلون رصاصي ولكن مدي للخضار شوية، ونضرب ضربات برضو رأسية وألسنة طالعة اليمين فوق كده، يا دوبك لون ظاهر مع السماء البعيدة، لأن دي الأشجار البعيدة طالعة ولكن باينة من بعيد بألوان ضبابية خفيفة كده. ولاحظ وشوف الفرشة بنضرب ازاي بيها. هجرب لك الكاميرا، نعمل يعني أغصان اهوت، كأنها أغصان أشجار بعيدة جدا جدا جدا. حتى عروق الأشجار وفروعها برضو ضعيفة، يا دوبك ظاهرة باللون الرصاصي اللي هو عاطل الموف ومدي الخضر شوي. ونبدأ في قصة الملامح القريبة. لاحظ معايا ان انا بدي اللون غامق اهوت. اللون الغامق ده ليه حطينا اللون الغامق متفرق هكذا؟ اللون الغامق ده يعتبر جسور ظل. هنقسم القطعة دي لكتل كأنها صخور، كأنها قطع أرض وطالع عليها الزروع. كل الحتت الغامقة اللي أنا حطيتها دي جسور ظل، كل قطعة لها جسر ظل لوحدها. زي ما حطيت جسر الظل ده، هحط جسور ضوء تاني فيبان ان هي متباينة قطع قطع هكذا. اما الجزء اللي على الشمال ده جزء مرتفع عليه طريق، هنحط عليه درجات زي درجات السلم كده، وهنحط الصخور، وهيكون في شقوق وشروخ بين الصخور وبعضها، هتنشأ بطريقة جميلة جدا زي ما نشوف مع بعض. نشوف بنحط الملامح دي ازاي واحدة واحدة ان شاء الله.
وزي ما حطينا تدريجة السماء الغامق في الفاتح، نفس الكلام في اللون الأخضر والخضرة اللي احنا بنحطها. كل ما بعدنا كل ما كان اللون فاتح، واحنا جايين بنغمج اللون شوية، نحط الغامق والفاتح ونبدأ نضرب عليهم ليم بعض عشان يديك الدمج والتدريجة اللي احنا شايفينها دي. دي خلط الألوان. وادي درجات الصعود اهي بننشئها واحدة واحدة، عشوائية طبعا لأن ده مش بلاط ولا سلم، درجة كبيرة ودرجة صغيرة. نحط جسور ظل الدرجات وبعد كده هنبينها إن شاء الله مع بعض. وادي الجزئية القريبة هنبدأ ندي ملامحها أقوى إزاي عن الجزئية اللي ورا. الألوان الهادية اللي ورا بانت بعد ما حطينا قوة الألوان القريبة. ده بيديك البعد بشكل طبيعي وواقعي. وزي ما حطينا جسور الظل المبدئية هنزود عليها دلوقتي باللون الزيتي الغامق، لأن احنا شغالين في عنصر النباتات. العنصر ده باللون الأخضر، فهندي الأضواء والظلال بنفس اللون. في الجسور من تحت زيتي أو بني اهوت، بنزودها شوية علشان ندي جسور الضوء من فوق لكل كتلة. وبعد ما ندي ألوان الطريق ده هنروح ندي جسور الضوء، وهنشوف مع بعض بنديها ازاي وازاي بيحصل التباين في الكتل دي. الطريق طبعا واخد ألوان متداخلة كده سريعة، وتلاحظ ان انا كل ما بعدت بالطريق كل ما كان اللون فاتح، كل ما اقتربت كل ما كان اللون غامق. بدي أرضية علشان بعد كده أدي نمشة باللون البني والزيت الغامق، وكأنها أوراق وقعت على الطريق وحصو وتراب وعيدان. يعني طريق وعشوائية يعني مش بيكون سادة ومش بيكون لون واحد، لا دي ألوان كتيرة على بعضها. طريق فرشناه بالألوان المبدئية عشان ندي النمشة بفرشة منتفشة باللون الغامق، ونرجع ندي عليها باللون الفاتح فيدي لك الحاجات اللي بتكون على الطريق، يعني عيدان وتراب وحصو وطوب وزلط. هذا الكتل ايه بدأنا ندي الجسر الضوء بتاع الكتل اللي احنا انشأناه. زي ما ادينا الجسور الظل المتفرقة، بندي جسور الضوء المتفرقة كل جزئية لوحدها. بنحط الضوء بتاعها، كل كتلة بنحط ضوءها في أعلى جزئية فيها، وبنحط ظلها في أكتر جزئية منخفضة، وهكذا. بنحط ضوء مبدئي زي ما حطينا ظل مبدئي، لسه بقى هنيجي في الأطراف طرف كل كتلة من دول ونحط ضوء أعلى شوية. هفكركم لما نيجي نحط الكلام ده، نحط ضوء أعلى شوية وبناخد أعلى ضوء، وناخد من الضوء اللي احنا حطيناه وبننزل بتدريجة زي ما عملنا في السماء، زي ما عملنا في الطريق، زي ما عملنا في أي لونين بندمجهم مع بعض. بنحط الفاتح وننزل من الفاتح على الغامق، ومن الغامق بنطلع على الفاتح عشان يديك التدريج. اللون ده الرائع اللي هو عينيك تفرح به الآخر. والسر في ايه؟ في ان انت عملت تدريج، تحط ضوء وظل، ولكن لازم تراعي فلسفة مهمة جدا. ايه هي؟ اعلى ضوء واعلى ظل. اعلى ضوء بتحط في القمم، واعلى ظل بتحط في الايه، في الاجزاء المنخفضة جدا. وادي النمشة اللي على الطريق والاشياء العشوائية اللي على الطريق بدأنا نعملها اهوت بفرشة منتفشة كده. بندي نمشة سريعة كده بلون غامق وعليها باللون الفاتح، وبعد كده بندي ضربات متباينة شوية كبيرة شوية تظهر معانا الطريق، وان الطريق عليه اشياء. ودي درجة على الطريقة، هي درجة مرتفعة شوية، بندي جسر الظل بتاعها
علشان بعد كده نقسم الطريق ده لبلاطات كده، يعني في شروخ في الأرض، شروخ هنعملها بلون مبدئي. شفت ملامح الحتت الصغيرة اللي طالعة دي؟ نفس الفلسفة، حتت فاتحة ونازلة على غامق. ونشوف الشروخ بنعملها بلون مبدئي اهو. البلاطات بنقسمها اهوت بلون مش فاتح ولا هو غامق، علشان نرجع ندي في العمق بلون غامق شوية، تقوم تظهر معاك البلاطة. ومش ممكن تعمل بلاطة بالشكل ده وتبان كأنها راح معاك غير لما تاخد بالك من فلسفة النظرات وأنواعها لكل بلاطة، وأيضا تاخد بالك من فلسفة وضع الضوء والظل. وطبعا دي دروس يعني بالفعل موجودة، لو رجعنا لها 4 دروس مهمين جدا: خطوط وأنواعها والنظرات وأنواعها والنسبة والتناسب والضوء والظل. تدي ملامح كل بلاطة. وإن شاء الله هجرب لكم الكاميرا جدا وأنا بدي أعلى ظل اللي هو في الأعماق. بعد ما حطينا لون فاتح حطينا أعلى ظل أهو. في الحال بتبان كأنها عميقة وبتبان كأنها شروخ حقيقية فعلا عندما تضع الظل الأقوى على الإطلاق في الأعماق. كل الشروخ دي بتاخد نفس الفلسفة، بتعلي جسور الظل شوية في الأعماق، يبان معاك الشغل بالواقعية اللي احنا شايفينها دي. وتعالوا نحط جسور الضوء بالنسبة للكتل النباتية. جسر ضوء اهو، وهبدأ اخد منه وانزل ليم تحت ليم الظل بتدريج لوني واحدة واحدة. وكل قطعة عملت لها جسر ظل لوحدها وجسر ضوء لوحدها، هتاخد ضوءها الخاص بها وظلها الخاص بها، كل قطعة لوحدها، كل قطعة لوحدها زي ما احنا شايفين. وحتى الألسنة اللي نازلة كل لسان لوحده واخد ضوءه من عالي ونازل على الوسط. حتى القطع اللي ورا دي انا مجرب لك الكاميرا خالص في الجزئية دي، مهمة جدا لان هو ده اللي بيعمل التباين معاك وبيظهر الملامح الحقيقية للجزئية اللي انت شغال فيها. هتلاحظ معايا باخد من اللي انا الفرشة بدأت تفضى، باخد من اللي انا حطيته فوق وبنزل تحت واحدة واحدة كده. حتى كل لسان بياخد ضوء لوحده اهوت وانا نازل لتحت. بهدي الفرشة شوية عشان يبقى اللون اضعف شوية، مش هيبقى زي اللي فوق اللي هو معرض للضوء. كل كتلة حتى الصغيرة، كل كتلة لها ضوءها الخاص بيها ولها ظلها الخاص بيها. اهو الكتلة اللي ورا حطيت جسر الضوء على العالي خالص وهسيبها شوية على ما الفرشة تفضى شوية. اوزع على كل، والفرشة لسه فيها لون قوي، بوزع على كل الكتل علشان ارجع تاني بعد ما الفرشة تهدى شوية، اخد من الجسر اللي انا حطيته ده وانزل لتحت واحدة واحدة عشان يديك التدريج اللوني المهم اللي انا بتكلم فيه. لاحظ معايا وشوف الفلسفة دي وهي بتطبق وبتتكرر. وكل ما ببعد كل ما بخلي اللون اهدى شوية. الفرشة كل ما بتهدى خلاص يا دوبك بتضرب ضربات يا دوبك باينة بالعافية. اعمل البعيد يعني اظهر بعض الاماكن اللي هي تعرضت للضوء وخلاص. شفت البعيد بعمله بالراحة ازاي، يبقى القريب هو الاقوى والبعيد هو الاضعف، وهكذا. كتل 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 بانت كأن دي لوحدها ودي لوحدها ودي ورا دي، من خلال الضوء والظل اللي احنا عملناه من البداية خالص. والأرض طبعا فيها حتت باينة وحتت عليها الزروع. خدت من جسر الظل القوي اللي أنا حطيته
وأوزع، وكل قطعة لوحدها صغيرة كانت أو كبيرة، وبحافظ على الأعماق زي ما احنا شايفين. وتعالوا نروح للأشجار، والشجرة الكبيرة دي ازاي بنحط ضوءها وظلها ونعيش معاها واحدة واحدة. واحنا بنحط الضوء والظل ازاي؟ معانا لونين، لون بني غامق ولون بني فاتح. نحط الغامق ونرجع نحط بالفاتح وندمج بينهم أول بأول، جزئية جزئية. الناس اللي بتقول الألوان بتنشف مننا، الكاميرا جربتها لكم اهوت بالنسبة للشجرة، ونعيش اللحظات دي واحنا بنعمل الشجرة. هذا اللون الفاتح اهو، وهذا اللون الغامق اهو، وبندمج ده في ده واحدة. وحتى الحتة اللي الجذع اللي هو الغامق، الشجرة طبعا مضلعة، كل تضليعة لها ضوءها وظلها لوحدها، زي ما عملنا في الأرضية من شوية. بنحط ظل وضوء وندمج واحدة واحدة بألوان البلاستيك، ألوان الأكريليك، جزئية بجزئية. معانا لون غامق في علبتين، علبة فيها اللون الغامق البني الغامق والبني الفاتح. نحط الفاتح مع الغامق ونخلطهم على بعض، من الفاتح للغامق ومن الغامق للفاتح، بيديك التدريج ده. بندي الملامح المبدئية بالطريقة دي، وبعد كده بعد ما نخلص الشجرة خالص نبدأ نجود بقى شوية، ندي ضوء أعلى شوية في الأطراف القريبة من الضوء، وندي ظل أعلى شوية في الأعماق. وعايز تدي ألوان وتدريجة ألوان. شفت النقطة اللي وقعت مني دي؟ مفيش مشاكل، طلعت لها فرع وخلاص. نرجع لموضوعنا. عايز تدي يعني ألوان تانية، تدخل البرتقالي شوية، تدخل اللون الموف، تدخل اللون الأصفر شوية، مفيش مشاكل. ولكن بعد ما تحط الإيه المبدأ، الضوء والظل المبدئي. أدا بني أهو، كل عرق بديله البني من على الشمال، وبرجع أدي البني الفاتح من على اليمين، وأدمجهم في بعض، والألوان لسه طرية، فيحصل الدمج الرائع اللي احنا شايفينه ده. نخلص الشجرة كلها علشان بعد كده ندي، لو عايزين نلون فيها أي ألوان إضافية مفيش مشاكل. ندي الآخر بالإضاءة العالية شوية، مفيش مشاكل. عملك منظم وخطوات منظمة، مفيش صربعة، مفيش يعني توهان وانت شغال، لا، واحدة واحدة زي ما احنا شايفين. بنزود الإضاءة شوية اهو، ونبدأ ندي التشريحة بتاعت الأشجار دي، الأشجار القديمة. شفت التشريحة؟ برضو تشريحة باللون الغامق، وترجع باللون الفاتح تحط تشريحتك من يم اليمين. وأدا الجذوع بتاعت الشجرة برضو عملنا لها تباين زي ما عملنا الشروخ في الصخور، بنعمل برضو التشققات والدواخل المنخفضات بتاعت الجذع باللون الغامق اهوت. وندي لون فاتح على أطراف كل حتة حطيناها، وبنفتح واحدة واحدة اهو، ومحافظين على الغامق اللي احنا حطيناه، يقوم يظهر معاك التباين اللي احنا شايفينه ده. كل جذع لوحده متباين لوحده وباين لوحده. ليه؟ لأننا حطينا له جسر الظل لوحده. طبعا جسر الظل اللي احنا حطيناه ده الآخر هنجيب باللون الأسمر، ونيجي في أصل كل جسر. شفت التلوينة البرتقالي دي؟ والفاتح اهو، بدأنا نزود الفاتح شوية، التجويد اللي احنا بنتكلم عليه بعد ما عملنا الدمج المبدئي. نرجع تاني هنجيب اللون الغامق خالص ونحطه في الأعماق بلون غامق خالص، يحصل تباين أكتر. زي ما بنيجي في المرتفعات بندي فاتح زي ما احنا شايفين دلوقتي. شفت البرتقالي؟ عايز تحط برتقالي، عايز تحط موف، التلوينات اللي انت عايزها في الشجرة اللي انت عايزها. ولكن دي شجرة يعني ايه بني، بندي لها الألوان اللائقة بها يعني والواقعية. وحتى الفروع الصغيرة بتاخد نفس الفلسفة ونفس الأفكار.
عايز تزود فاتح شوية ماشي، ولكن خليك حريص، لأن لو زودت الفاتح زيادة عن اللازم بيكون الشغل برضو مش كويس، مش منطقي. ادي الفاتح بتاعك مناسب للعنصر اللي انت شغال فيه. باللون الغامق بدأت احط في الاماكن البعيدة عن الظل والاماكن العميقة. شفت؟ بتجود شغلك بعد ما حطيت الملامح المبدئية، ترجع تحط فاتح اكتر وغامق اكتر، فاتح اكتر في الاماكن القريبة من الضوء وغامق اكتر في الاماكن البعيدة. وإن شاء الله لسه هنحط باللون الأخضر على الفروع دي، يعني طالع على الفروع وجذوع الشجرة أخضر كده أهو. هنحط لون أخضر مبدئي غامق زي ما احنا شايفين. وبعد ما نحط اللون الأخضر المبدئي ده هنبدأ نحط على أطرافه القريبة من الضوء فاتح شوية، فهيبان مجسم، خضرة مجسمة كده على الفروع. هتظهر جدا. انا طبعا حطيت اللون الاخضر مبدئيا وهسيبه يجف علشان لما ارجع له باللون الفاتح يقبل معايا. وبعمل بعض الفروع وبعض بعض الملامح والعناصر الاخرى بشتغل فيها، علشان لما ارجع للاخضر ده يكون نشف شوية افتح عليه هنشوف مع بعض هيظهر معانا جميل جدا. وحتى فروع الشجرة لو تلاحظ ان انا عاملها ملتوية برضو زي اصل الشجرة. الفروع الملتوية الجميلة دي سبحان الله لها سحر خاص. طبعا الاشجار بتاخد نفس الفلسفة، كل الاشجار دي، فيعني انا اختصرت عليكم. كفاية شفنا الشجرة وعنصر واحد، وكل عناصر بيحصل فيها الدمج زي ما شفنا. ونبدأ نشوف الأوراق بقى بتتحط ازاي. الأوراق نفسها بعمل الأوراق البعيدة بلون فاتح، والأوراق القريبة بلون غامق. واللون الغامق ده لسه هقسمه لكتل زي ما قسمت الأرض في البداية. بنقسم الأوراق دي تاني لكتل، وبنحط على كل كتلة ضوء وظل. الضوء في الأماكن المرتفعة، والظل في الأماكن المنخفضة، وهكذا. شفت فرع الشجرة حتى اللي هو بين الأوراق خليته غامق شوية لأنه الأوراق مظللة عليه، علشان أبدأ أشتغل في الأوراق بعد كده وأحط ضوءها وظلها. هذا الغامق اهو نبدأ نحط عليه بالفاتح عشان يديك الأغصان كتل اهي. فاتح من أعلى وانت نازل على الغامق يديك الأغصان وتباين الأغصان عن بعضها.
ويلا نروح للأخضر بعد ما نشف. هنزود عليه بالفاتح اهوت واحدة واحدة عشان يظهر معاك. بنزود الفاتح فين؟ في الطرف اللي هو قريب من الإضاءة ليم اليمين. نحط عليه باللون الفاتح واحدة واحدة. شوف ولاحظ معايا وازاي بيظهر. وحتى الكتل دي هنزود إضاءتها برضو شوية بعد ما نشفت. بقى جربنا الكاميرا اهوت في الأطراف العليا علشان يحصل التباين بين الأغصان وبعضها بالشكل الرائع اللي احنا شايفينه ده. وأدى منظرنا كده يعني في النهايات بفضل الله، يعني يعتبر انتهى. أسأل الله تبارك وتعالى إن احنا نكون استمتعنا مع بعض في الرحلة دي، ويعني وحتى نلتقي ورحلة أخرى وأجواء جديدة نعيشها مع بعض من خلال خيالنا، من خلال لكم مني أطيب أفكارنا، ومن خلال اللوحة الصغيرة اللي احنا بنعملها دي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى. بنعيش فعلا أجواءها وكأننا رحنا المكان. إلى أن نلتقي.